السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو تبعنا ومعلومتنا بالنسبة لليوم: إياك وإهمال هذا العارض. الرغوة في البول تدق جرس الإنذار لهذه المشاكل. قد يجد بعض الناس رغوة في البول، فعلى ما يدل ذلك إن وجود رغوة في البول يرجع إلى وجود بروتينات في البول، لكن وجود البروتينات بكمية قليلة لا يمثل مشكلة صحية. أما إذا كانت كمية البروتينات كبيرة فيعد ذلك مثابة جرس إنذار، حيث أنه يشير إلى الإصابة بمرض خطير. في هذا الصدد أوضحت الجمعية الألمانية للمسالك البولية أن وجود رغوة في البول قد يشير إلى الإصابة بأمراض الأيض كداء السكري أو قصور القلب أو ارتفاع ضغط الدم أو أمراض الرئة مثل التهاب الرئة أو القصور الوظيفي للرئة. كما يسبب ذلك تعاطي أدوية معينة مثل مضادات الالتهابات الاسترويدية، وهي أدوية مثبطة للالتهابات ومسكنة للآلام. فيما نصحت الجمعية باستشارة الطبيب عند ملاحظة ذلك لتحديد السبب الرئيسي والخضوع للعلاج في الوقت المناسب. هذا الفيديو تبعنا بالنسبة لليوم: إياك وإهمال هذا العارض. الرغوة في البول تدق أجراس الإنذار لهذه المشاكل. أتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.